السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني وأخواتي متابعي ومتابعات أوفياء قناة عالم صابنيز. مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. مرحبا بكم في القناة ديالي. واخا راني غيبت بزاف لظروفي الخاصة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله يا ربي. كانت واحد الاخت من الجزائر كانت طلبات مني واحد الباترون ديال واحد الموديل. كنعتذر منها لان كانت شحال هذا رسلاتو لي في الميسنجر ويلا ساليت ليه. كما قلت لكم في الاول كانت عندي بعض الظروف هي اللي جعلتني انني ما نصور حتى شي فيديو. المهم انا غنوري لكم هذا الموديل اللي بغات هذه الاخت. بغات هذا، بغات لا غوب بكل باطو او مونش راغلون، وهي بغاتو بهذا غوب بوانتو من التحت. اذا هذا هو الموديل اللي كانت رسلات ليا. باش كيبان لكم ها هو الموديل اللي كانت رسلات ليا شحال هذا، وعاودت ثاني تواصلت معايا البارح وقلت لها صافي هذا وعد مني انني غادي نصور هذا الفيديو هذا ان شاء الله. المهم بحال هكا بغاتو كول باطو هذا مونش غاغلو. يلا على بركه الله. اذا دائما كنحتاجوا للمقاسات ديالنا عاديين، مقاسات الكتاف، الصدر، الحوض، الطول، الكم الى اخره. اذا هنا مثلا الثوب هذه راه مسدوده من القدام. الثوب مثلا هو هذا غادي نطوي على 4، نطوي على 4. بحال هكا. انا دائما كنرتب الكاميرا واش شاده ولا ما شاداش. اذا على بركه الله. اذا كنديروا باش يبان لكم. اذا غادي نديروا من هنا لهنا، غادي نديروا كتاف على 2 زائد 1 من هنا لهنا. اذا عندي في الكتاف 40 غادي ندير 21. من هنا لهنا غادي ندير صدر على 2. هي عندي انايا 56، لا عندي غير 50 في الصدر. غادي ندير 25، غادي ننزل ب 25 هنا. نردو البال راه في صاله ساهله. هنا غادي ندير صدر على 2 زائد 1 25 هي 26. ها هي. وغادي ندير خط. حاولوا ديروا المثلث، انا راه ما حطيتوش. اذا الطول ديالنا كديروا نتوما الطول اللي بغيتو. انا مثلا غادي نختار 70 هاد الطول، او ندير كاع 80. اي من هنايا ندير 80 طول زائد، غديروا الطول زائد 4 ولا تمام. هنا غادي نحدد من هنا، غادي نحدد الحزام ديالي عندي فيه 40، ونحدد الحوض ديالي عندي فيه 60. ها هو عندي في الحوض ديالي عندي فيه 52 على 2 هي 26 زائد 1 هي 27. ها هي. هنا غادي نحاولوا ندخلوا بواحد او 2 على حسب المراه كي دايره، واش عامره ولا شويه. اذا غادي نديروا هذا بهكا، غادي نلقيو هاد النقط بحال هكا، غادي نمشيو حتى لتحت.
غادي نجيو لهنا، هنا غادي نلاقيو هاد النقطه ديال طول الصدر مع نقطه الكتف. هانتوما بغيتو ديروا لها هكا ديروا لها، بغيتو ديروها بالمسطره ديروها ماشي مشكل. باش ما درتوها غير هو في التحريفه ديالكم كتعقلوا. الا نتوما درتوها هكا بالمسطره غديروها بالمسطره في التحريفات لكم، درتوها بحال هكا غديروها بحال هكا، يتعقلوا كيف ما درتو هنا باش ديروها في التحريفات ديالكم. غادي نجيو لهنا، انا غادي نخدم الامام والظهر. الامام غادي ننزل به 10، غادي ننزل في الامام ب10 والظهر بجوج. ها هي غادي نشدو هادي بحال هكا، بحال هكا. اذا سهله كما كتشوفوا. بغيتو تزيدوا تحفروا حفروا لكم على حسب نتوما اللي بغيتو. اذا غادي نقطع هذا، هنايا نسيت، هذه بغاتو بوانتو كنشدو هنايا كنطلعوا بواحد 14 سنتيم، هنا بواحد 14 او على حسب الطول. الا كان عندنا الطول مثلا من فوق من 100، كنطلعوا بواحد 14 سنتيم. انا عندي هنا غير 80، غادي نطلع بواحد 10 سنتيم بحال هكا ياك. وغادي نقبطوا هادي وغنديروا لها بحال هكا بحال هكا، حيت انا كنت تواصلت معاها في الميسنجر وكانت قالت لي كيفاش بغات سميتو هكا. صافي كنقطعوا. هذا كل باطو مونش راغلون. غادي نحيدو الطار ونقادو العنق ديال الامام ديالنا. بالنسبه للعنق كتشوفوا نتوما، بغيتو محفر بغيتو شي شويه، بغيتو على حسب الاختيار ديالكم نتوما. اذا ها هو الكول ديالنا، ها هي لاغوب ديالنا بحال هكا. غادي نمشيو لا مونش ديالنا. لا مونش غادي نطويها، راه كنت عندي في القناه عندي كوم غاكلون بواحد الطريقه يعني درتو لكم مفتوحه. دابا غادي نحاول انني نخدمها مسدوده. غادي ندوي ثاني على 4 بحال هكا. ديك اللي كنت خدمت معكم انايا في واحد الدرس، كنت درنا من العنق، دخلنا بالعنق، ولان داك كل عادي هذا كل باطو. اذا هنا هذا هو الوسط ديالنا ديالكم. هنا غادي نديرو ستر على جوج ناقص 4. من هنا لهنا غنديرو ستر على جوج ناقص 4، هي 25، هي 21. ها هي 21. كندير الطول ديالي، الطول اللي هنا الطول ديالي. من هنا لهنا كندير صدر على جوج. من هنا باش يبان لكم، من هنا لهنا غندير صدر على جوج، هي 20، هي 25. هنا غادي ندخل بجوج، لا غادي نهبط بجوج عفوا، اما انا غادي ندخل ب8. من هنا لهنا غندخل ب8، غادي نهبط بجوج، هنا غادي نهبط بجوج. صافي غادي نقور، غادي نجي
لهنا كيف ما قلت لكم درتوها بالمسطره، غديروا بالمسطره، درتوها بهذا الروند ديروها بهذا الروند. هنا غادي يمشي للراس ديالكم، نتوما كتختاروا الراس ديالكم، تختاروا القياس اللي بغيتو في الراس ديالكم. غادي ندير انايا واحد، ندير واحد 15 ولا 16 بحال هكا صافي. يعني اللبسه ساهله. هانتوما هذا هو الكم ديالنا. انا غادي نقطع. قبل ما تقطعوا دائما غادي تشدوا هذه المسافه هذه، وغادي تعبروها بحال هكا. هي جات هي هذيك، ها نتوما كتعبروا هذا لهنا، ها جات هي هذيك. هانتوما شفتوا كيتخيط بحال هكا صافي. نتوما غادي ديروا الاختيار ديالكم، اما بيي اما شي كول، اي كول بغيتو ديروه. بحال دابا هنايا كاين غير بيي ولا شي با مونتور. هانتوما انا داير غير بيي هنايا، ولا ديروا البا مونتور من الداخل، ولا من الاحسن ديروا شي بيي بحال هكا. صوبوها من التوبنيت ولا شي شبيكه على حسب نتوما الكسوه، على حسب الثوب نتوما اللي غادي تخدموا. اذا نتمنى هاد الموديل ينال الاعجاب ديالكم. راه موديل ساهل، ممكن ديروه بليكرا حتى كيجي زوين. المهم الاساس ديالو هو الطريقه ديال الكولباطو مع غاكلو. ملي كتبغاتو بوانتو بحال هكا من التحت بحال هكا، بغاتو يكون هكا لتحت نازل وهكا طالع بحال هكا. اذا نتمنى هذا الدرس ينال الاعجاب ديالكم، واللي عجبو هذا الدرس ما ينساش يبارطاجيه مع الاصدقاء في مواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوناش بواحد اللايك، وتبارك الله عليكم كاملين، وخليو لي شي تعليق. ولا بغيتو اي موديل انا راه الاشاره للجميع. وتبارك الله عليكم كاملين، وشكرا لكم ومع السلامه.